بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. السلام عليكم، الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، الصلاة والسلام على قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. خير القول ثبات العقول. مرحبا بكامل كامل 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 خاوتنا في بازار كل الناس ماليزيا. غدوة بإذن الله على 8 تاع الصباح، قوة كبيرة راهي حاضرة، حطة كبيرة راهي حاضرة غدوة في البازار. حوايج بزاف باهيين يستاهلوهم خاوتنا، يستاهلوهم الزبائن تاعنا. عليكم السلام خاوتنا كامل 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 وين ما كنتو. قش نسا راهو حاضر، قش رجال راهو حاضر، les sous-vêtements كيف كيف راهم حاضرين، حاجة لوس قش الولاد كيف كيف راهو حاضره يا الاستاذ بطل، حاجة قوة عشاق الحطه. بسم الله بسم الله. نبداو بقش نسا خاوتنا. قش نسا راهو غدوه متوفر في الكيابي كيما العادة. روح عشاق التبياش، عشاق الحطه، عشاق التقلاش، مرحبا بكم كامل كامل كامل. بيجاما في القاوي في الكيابي ثاني راهي متوفرة، فيها les tailles، فيها ثاني les couleurs. روح بسم الله، روح حاجة متعه ما شاء الله. ديما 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 مع الكيابي الباهي. هذه راهي فيها les tailles من 46 ل 58. اصحاب المقاسات الكبيرة ماناش باخلينكم، مرحبا بكم كامل. في القاوي في القاوي كيابي راهو حطه. روح يما على القوة، روح زيد يما على الحطه. با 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 ديما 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 مع الكيابي رول. زيد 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 راهو قهوي بالبزاف ثاني كيما راكم تشوفوا. ال bustier راهو فيه من ال XS لل XL، فيه les couleurs ثاني كامل presque راهم متوفرين. سقمها لي برك الروبه هذه راك عطيتها طريحه حاجة ما تتراطاشي. راح زيد له زيد له زيد له. سواري ثاني حاجة fort. عاودنا partage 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 زيد. يفتح البازار غدوة بإذن الله على 8 تاع الصباح. يعطيك الصحة. ومازال مازال مازال. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف خلق الله، اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى. les sous-vêtements كيف كيف راهم زادوا توفروا خاوتنا. نعطيكم خفيف ظريف sous-vêtements. les jeans كيف كيف راهم متوفرين. مازال les modèles راهم بزاف. les maillots كيف كيف راهم متوفرين. مرحبا بكامل كامل كامل خاوتنا غدوه باذن الله في البازار على 8 تاع الصباح. اللهم صل وسلم وبارك على اشرف خلق الله. ربي يرزق كل محروم ذرية صالحه. قش الولاد كيف كيف راهو متوفر. خاوتنا الروبه الروبه ناكد لكم بلي راهي متوفرة بقوة. الموديل هذا الاسطوري كيف كيف راهو متوفر، فيه les couleurs حاجة ثاني fort fort بالبزاف. مازالت فيها الوردي ثاني هذه زيد له خي. في القهوي الروبة الأسطورية كيف كيف راهي متوفرة. ensemble كيف كيف هذا راهو ensemble ديما ديما مع الكيابي. les maillots راهم متوفرين. راح زورة bébé هذيك. قاوية هذه، قاوية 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 بالبزاف. les tailles راهم فيها وراهي mode حاجة حطة، هذه راهي حاجة قوة. فاش هذه في ال Primark normalement، في ال Primark حاجة حطة. اعطيني تشوف تريكو هذاك. ما شاء الله حاجة fort. وزيد تشوف تريكو هذاك. زيد له زيد له زيد له. هذا اللي راكم تشوفوه راهو غير 22,000 في بازار كل الناس غدوه باذن الله. راح يعطيك الصحة. ومازال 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 الخير اللي راهو متوفر. قش رجال كيف كيف غدوه راهو متوفر، حاجة باهيه وبالبزاف. راح خليه برك normal وبين الموديل تاعو. زيد له زيد له زيد له. راه مزال راه مزال راه مزال الحطة، مزال الخير راهو متوفر غدوة بإذن الله في البازار. sous-vêtements homme ثاني راهي متوفرة غدوة. تكتوكة تكتوكة هذه تكتوكة، كلش راهو كاين غدوة بإذن الله في البازار. كيما العادة الكمية كيما راكم تشوفوا راهي كبيرة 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 وبالبزاف. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف خلق الله، اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى. كاسكيطة راهي زادت توفرت وبقوة، الله يبارك ديري حاجة fort بالبزاف. وجد لي الكابة هذيك برك أستاذ. ومازال مازال مازال الخير غدوه. الكابة عاودت توفرت غدوه في البازار كيما راكم تشوفوا، حاجة تاع فوق cartable ثاني راهو عاود توفر. اعطيني نشوف cartable، خلي الكابة. الكابة كيما راكم تشوفوا راهي متوفرة بالسبته، حاجة fort fort. بضاعة راهي بضاعة اوروبية. اعطيني cartable صاحبي. كيف كيف ثاني حاجة قوة. المهم الزبائن تاعنا الملتقى غدوه باذن الله في بازار كل الناس ماليزيا على 8 تاع الصباح، في بازار كل الناس الميل 14 على 9 تاع الصباح. في امان الله، ربي يشفي جميع المرضى، ربي يرزق كل محتاج من حيث لا يحتسب، ربي يطرح بركة علينا وعليكم. ليلة سعيدة.